قرار. حكمت المحكمة حضوريا على المتهم سعد عبد الله شاكر بالسجن المؤبد. وقف لك مصطفى. يما وين صاروا؟ يما وين صاروا؟ يما لك وقف وقف. لك تعال تعاندني اليوم اذبحك، اليوم اذبحك، اليوم ابوس ايدك بابا. حامد حامد عوف الولد، حامد عوف الولد. ليش تولي؟ تعال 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 الولد. حامد تعاندني انت، عوف الولد، عوفني عوفيني. حامد تسلمين. أقول رفاه، أنا أشوف رأي غزالة صحيح، تروح المحكمة هواي أحسن. إي عيني أبو أحمد، لازم تروح تشوف المحامي، لأن هذول ناس شرانيين وخاف يسووا لها مشكلة. معقولة هيك عندهم دناءة نفس؟ ما أتصور. زوجة أخوهم المفروض يساعدوها يداروها، لاحقيها على ورث ما لهم حق بيه. أنا ما شايف هيك ناس. أبو أحمد، القانون لازم ياخذ مجراه، يعني أنا إذا إلي حق راح أخذه، وإذا إلهم حق راح ياخذوه. حبيبتي أنت هم ديري بالك من عندهم، ترى ذولا ناس الفلوس عامية عيونهم. الله يعيني على كسب القضية. أنا أروح للمحكمة. الله وياك. وين اليوم المسويات نواشف؟ هاي الخضرة اليوم تازة، وين كنت؟ تعال نشتري باكتين فجل بربع. شلونك مدري؟ هلا بزرزور، شلونك؟ شو اليوم بالسوق؟ مالي شغل بالسوق، مريت اشوفك، محتاج باقة فجل، صدقني ما اعوفك. ايش بيك زرزور؟ اسكت مو عيب. مشتاق لك مشتاق، وبقلبي حسرة، قلبي انكسر يا هواي وانت اللي تجبره. بدريه، ما حد يحلى بعيني غيرك وما اشوف غيرك، انا رايدك بالحلال صدقيني. اي زرزور، مو قلت لك ولدي خاف ما يوافقون. الحب ما بي ولدي يا انا اقول لهم، انا اقنعهم، انا عندي استعداد اقول لهم انا احب امكم حبا جما. يا شلون تقول لهم احب امكم؟ اي على سنة الله ورسوله. بيها شيء؟ لا ما بيها شيء، بس شنو يا بدرية؟ بس شنو؟ اي تعطينا عطوش كم يوم، خلي جسنا بضهم، خلي يشوفوا مش يحجون. ارجوش بدرية، ترى ما اقدر اعيش بدونك. استعجلي هواي استعجلي. اي روح شغلك والقاسمة الله نشوفه يا زرزور. هاي الباقة ما راح اكلها، راح اجومها. قمت اشوف صورتك براس الفجل، يا باقة ورد بين الفجل وكرفس، صدقني ما اعوفك ابد حتى لو موتوني رفس. مع السلامة. الله وياك. مع السلامة. خوز زلبة، اي شكو بيها، وانا هم بعدني باول العمر، بس غير التعب هيك سوى بيه. وين كان يا المسويات نواشف؟ هاي خوش خضرة تازة. عوفيني اليوم، اليوم اموت اليوم، اليوم اموت اليوم، اليوم اموت. هيا اذا اسمع صوت واحد بيكم اقطع الحزام عليكم اليوم، فهمتوا ولا لا؟ ماكو. لك تعاندني مصطفى، تعاندني اليوم اموتك اليوم. والله ما عندك بابا، والله ما عندك، ما عندك. سمعوني زين انتوا الاثنين، من باكر مدرسه ماكو، تروح تشتغل يم سعدون الفيتر. لا بدي اروح لك، كل شوي ولا المدرسة. لا تعترضين، لا تعترضين، ترى افنيكم اليوم انت وابنك. لا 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 لا، بدي اروح لك. لا. بدي اروح بيت جدو توفيق. اسكت حبيبي اسكت، اذا سمع ابوك ايش راح يخلصنا منه. قوم قوم خسك، قوم عيوني، قوم قوم ارتاح. ليش هيك يا حامد؟ ليش؟ انت ما كنت هيك قبل، صار بيك. هسه تتريقين يمه، جبن وصمون وشاي، شوفيها هسه. ها فك حلقك يمه، فك حلقك. جتي العمية جتي العمية جتي العمية جتي العمية جتي العمية جتي العمية جتي العمية. ما ليش يمه ليش؟ زين نسوي مالت الطيارة، يلا جتي الطيارة. ما الخاطري، الخاطر توفي ابنك، مو تحبيني؟ ايه لعد يلا فك حلقك. ما لعد لقمة إلك ولقمة إلي، شوفي. إيه لقمة إلك لقمة إلي، لقمة إلي تكبر وتطلع لك سنون. اها هاي اللقمة مالتي وهاي اللقمة مالتك، شوفيها هاي مالتي هاي مالتك. حتى انت هم تطلع لك سنون. هاي كبيرة كبيرة حبابة. طب الشاي على كيفك ماما، على كيفك. كافي ماما، كافي كافي. بعد شوية حبابة شوية. هاي ماما امسح حلقك. شلون حلقك؟ عبالك مسقولايه. يلا حبيبي. توفي تأخرت على المدرسة. لا ماما، أنا بعدني بالروضة وباكر أتخرج وأروح للابتدائية. صار لي 20 سنة محامي وعبالها أني جاهل. هاك توفي، هاي 10 فلوس اشتري بيها. شو اسوي بيها يمه؟ اشتري بيها حلاوة، چقچق دير، بادام، علوچة. مو تصرفها كلها، لا رجعوا لك منها عافية. يمه تأخرت على شغلي، هسه يدق جرس المحكمة. عافية 10 فلوس ما ضاعت منك من زمن الملك؟ هذا منو؟ العفو، بدون تطفل او فضول، اكيد انت عندك معاملة غاسل ايدك منها بالزاهي ويائس منها، مو والله؟ ايش مدريك؟ اي وانا عرفت شلون من خلال الخبرة الطويلة والسنين الطويلة بهاي المهنة. قل لي حضرتك ايش تشتغل؟ بكل فخر بالمحكمه. يعني رجل قانون؟ طبعا، اصبت قلب الحقيقة يا اخي. يا معود، رحمه لوالديك، هاي قضيتي صار لي سنة بالمحكمه راجع عليها ولي هسه ما حصلت نتيجة. سنة؟ الروتين، الروتين اخي، ممكن اشوفها؟ بعد اذنك حبيبي. مع الاسف كل المتهم بعدها بالسجن. اخي يا متهم، سيارتي محجوزة وهاي الوثائق كلها تثبت انه عائديتها الي. يابا هي نفس الفكرة القانونية، السيارة هم متهم وبالسجن، بس مو خلف القبضان، انما بجراج ما بيه قضبان، نفس الزاوية. المهم اخي تقدر تفيدني واني حاضر للاتعاب. بسيطة بسيطة، مر لي للمحكمة وما يكون خاطرك الا طيب. هو انا رايح للمحكمة. سبحان الله، انا هم رايح للمحكمة، وتعرف كل شغلي ويا القضاة والمحامين والمستشارين، كل شغلي هناك. ما اعوفك اليوم، انت نزلت لي من السماء ورجلي على رجلك، يعني اصدق قضيتي اليوم تنحل على ايدك؟ اوه مثل قضيتك واصعب منها حليتها، مجرد تشرب استكان شاي قبل لا تخوض الاستكان قضيتك منتهية. بس ايش تردون من عنده؟ مو عيب عليكم؟ يلا روحوا منا، يلا. ايه مخبل توفيق المخبل ولابس عبات امه وستيمر. اطمني اطمني، ايش فيك تطمني؟ اطمني اطمني. لا عدنان، ما اريد لا تطمك ولا تطمني. هو انت مثلي هو عاقل عاقل، انت عاقل مثلي عاقل. توفيق وانت تحبني؟ يا احبك. وسدني عصر وصبح صبح وش هو صبح للعصر؟ هسه صبح واني رايح للدوام. ورايح المحكمة؟ المحكمة انت رايح للمحكمة؟ للمحكمة. روح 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 روح. توفيق توفيق توفيق، محكمة. لو بس اعرف قصتك يا عدنان. رحلات بقوا بس المسعطه. يلا ولي سخونه. هذا فايخ مبين. هلا استاذي. تعال. مو اخاف تضربني. تعال لا تخاف ما بسطك، تعال. لك تعال. وين تروح من عندي؟ الزمك الزمك. شكو؟ ريحة طيبة. يا ما تستحي. نعم؟ مو عليك. ايش قالت؟ ما قالت لك شيء، قالت لك بيش الساعة. ساعة 10:30. شكول شكول. اشو ضايجة؟ اي مو الباص كل ساعة يوقف والشارع ازدحام، ضاجت. كنا ضايجين. هسه اني مثلا محامي وعندي شغل بالمحكمة، هم راح اتأخر، يخو مو اقتلها الروحي. اوف استاذ، اتركها معود. الحمد لله على كل شيء. كنا عندنا اشغال، قابل نطير ونوصل لاشغالنا. الله يساعد هذا المسكين السايق، كل ساعة لازم بريكات. صدق انت فد واحد ما تستحي. علي؟ اي عليك. ايش بيك اختي؟ ما تشوف هذا اللي بصفك كل شوية قارصني؟ لا العفو ما شفته، لان كنت دا اقرا جريدة. ساعة يقول لي الساعة 10:30 ويقول لي انا محامي، مو عيب عليك؟ مو انت بقد ابويا. بنتي اخاف انت متوهمه. هسه صرت بنتك لو بنتك هم تقرصها؟ يابا والله غلطانة، انا دا احكي ويا الولد. والله عيب عليك استحي قد بنتك. الحرمة بشارب الخير. هاي سويت لها وخليتها تصيح، ما تستحي؟ مو عيب عليك؟ مو عيب على شيباتك؟ يعني صدقتوا بكلامها؟ وقف عيني سايقنا وقف، خلي انزل قبل لا تصير طلابة عشاير. شنو هي ونطه؟ كل من بكيفه توقف الباص، لعد ايش وقت نوصل لاشغالنا؟ شوية عيني شوية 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 نروح نبتلي. سويت لها البنية وخليتها تصيح. صدق انت ما تستحي، اصعد فوق احسن. يعني اصدق اليوم قضيتي راح تنحل؟ 100 قضية مثل قضيتك حليتها، لا تقلق القانون معنا. ليش هيك عمي زرزور؟ ليش هيك تسوي؟ هي هاي سالفة تسويها تعوفني وتروح، ما ادري اشوف طلبات المحامين والقضاة، ما ادري اخدر شاي. يابا على كيفك، اعصابك شوية، ايش بيك ضايج؟ فالقانون لا يحمي الضائجين. يا قانون عمي زرزور يا قانون، انت خابص نفسك بالقانون، يعني اللي سمعك تحكي يقول عليك محامي، وانت كلك خلق شايشي. ليش المهم اهلا وسهلا بك، نورت المحكمة، تفضل خل اشربك شاي قاعد راسك. قل لي رحمه لوالديك، هذا الحكي اللي سمعته صحيح؟ انا بالنسبة لي كل شيء ما سمعت، انت سمعت شيء؟ انت شايشي؟ اي شايشي، بس داعيك لبلبان بالقانون وقدامك عبقري بالقوانين كلها. انا من البداية عرفت شكلك مو شكل محامي، بس مو صوتك، صوتي انا اللي صدقت بيك وثقيت بيك. يعني الا نلبس قاط ورباط ونخلي قدله صفراء؟ يا بدروع مع الاسف طار من ايدي، شدع عليك نور. هاي منو؟ توفيق المحامي؟ مو حضرتك توفيق المحامي لو انا غلطان؟ اي نعم. يا اهلا وسهلا استاذ توفيق. هاي شلون صدفة حلوة. ايه حلوة حلوة. هم زين شفتك حتى نقرقر سويه. نقرقر. هاي صاير بيك، اشو ضعفان وتلفون وكبران ومحصور. شنو ما عندك سيارة؟ صاعد بالمصلحة؟ ما احب اسوق. حقك يابا والله حقك، سياقة صايرة ما ترات هالايام. الجقارة مو ممنوع التدخين؟ يابا هي المصلحة الطابق الثاني فارغ، ما بيه غير كم نفر وبس انا وياك. اخويا انا ما اتحمل، عندي ربو. شو اسمح لي خل اقعد هناك. أخ. يابا انا من اقعد رجلي يلزمني بيها دمار وبعد ما اقدر اقوم. لعد حظي قعدك يمي، مو الباص فارغ. شو اسوي؟ مو بدي. ابغى قاعد بمكانك احسن. مروا علي الحلوين وعذبوني، نظرة تهيم الروح. بيها رموني، مروا علي، مروا علي، مروا علي الحلوين وعذبوني. العفو اختي، جاي حامض؟ لا شكرا، تعبانة شوية. اخذي راحتك اختي، اسمحي لي اشرب شاي. العفو اختي، الظاهر عندك قضية هنا بالمحكمه. اقدم لك نفسي، زرزور، خبير قضائي قديم، عندي خبره بالنصب والاحتيال والتسليب والقتل وسرقة السيارات وتشريع الارقام والنفقة والطلاق. اذا عندك قضية طلاق هسه خلال 5 دقائق اقول لك روحي انت طالق. مر عابت هيج جاي، منو مسوي هذا؟ هو انت ليش سد الباب؟ ليش سد الباب؟ مو توفي ما يقبل. وليش ما يقبل؟ ليش؟ ما يقبل العب ويا الولد. وليش؟ ليش ما يقبل يا تلعبين ويا الولد؟ ليش؟ مو انا بنيه. وانا هم ولد، انا ولد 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 اني. هسه يلا عرفت؟ وش هسه يلا عرفت؟ اي هسه عرفت. عافية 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 بالسبع. هو بعد اكو فد شي هو اكو فد شي. شنو هو؟ وانت حلوة حلوة حلوة، هو يخاف عليك. صدق؟ اي والله انت حلوة والله. انت هم حلو. انا مو حلو، انا مو حلو. هو انا ما عندي احد، ما عندي احد، ما عندي احد. اقول ايه انت رحت؟ وش بعدها؟ شوف بعدني. لا تسوي. بدي انظف الوسخ من ظافيري، وسخ بظافيري. انت اسمك عدنان؟ ايه اسمي عدنان وين قحطان وكل شيء ذبان. زول عليك، ايش قد حلو تحكي. وزول عليك هم، تزول عليك هم. اقول لك يا ولد. قولي يا ابني، قولي. انت ما شفت توفي؟ ايه هو راح، هو راح ركب المصلحة. اقول لك يا بنيه. قول. خلينا نركب انا وياك بالمصلحة. لا توفي ما يقبل. هلو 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 هلو، هو ليش ما يقبل؟ ليش ما يقبل؟ لان انا بنيه. خلي ولي خلي ولي. روح انت ولي، انا زعلت. وش ليش وش ليش زعلت ليش؟ توفي هو ابني الصغيرون. ها ست، شو رجعتي؟ خو ماكو شيء. يابا مو قلت لك انا خبير قانوني، ليش ما حد يصدق بي ما ادري. اشكرك بس استاذنك، ممكن اقعد هنا انتظر المحامي؟ ممكن اختي، استريحي استريحي، هذا مكان زلزول للجميع. شكرا. العفو ست، ما قلتي لي يا محامي تنتظرين؟ ترى كلهم يمرون يمي. أستاذ توفيق. توفيق أحمد حسان المحامي، إيه ممتاز ونعم الاختيار، إنسان رائع ويفتهم لأن ياخذ مشورة مني. صدق؟ يعني هو محامي شاطر؟ تقول لي شاطر؟ أقول لك إنسان جيد ويفتهم وقلبه ماكو مثله، وإنسان أخلاقه فوق فوق. بس المشكلة وين؟ حظ ما عنده. شلون؟ أنا أحكي لك، صلي على نبيك. ألف الصلاة والسلام على سيدنا محمد. شوف ست، أستاذ توفيق المحامي عنده بنية واحدة ومتزوجة، وهو عايش ويا أمه، وزوجته أم أمل الله يرحمها توفت قبل حوالي 20 سنة. هو ما تزوج، ليش؟ لأن قال أخاف أجيب مرة تأذي أمي. وهسه أحكي لك عن أمه. صلي على نبيك. شوف البرج مالتي. انت عندك برج مع الطيور؟ ايه، وكان احب الطيور، وانت ما تحبين الطيور؟ لا، انا هم احب الطيور. احب الطيور. ايه؟ عندي طير اسمه توفي. حلو. هو توفي مو طير، مو طير، هو توفي مو طير. طير. عايش بيك انت ما تحب توفي؟ والله احبه. ومرة شوي هواي يضوجني، هواي يضوجني. لا تخليني زعلة انا وياك. يلا زعلة. خلي اصبعك بحلقك. وين؟ هي. لا وانا احبه ما ازعل احبه. وامشي امشي منه. عندي طير صغيرون حطيته على ايدي، دم كبر وريح، قام ينقر بخدودي. تعبت، وين البرج مال الطيور؟ امشي لا وصلنا امشي. هذا توفيق ايش يخربط؟ وين صار؟ شلون؟ هو محامي يشتغل بالمكتب، يعني قابل نفس القضية من وراء حضرته. لا حول ولا قوة إلا بالله. عبيد. ها عمي. لا تقول عمي، قول استاذ. ها عمي، هاي عندكم هناك بالقرية. تدلل عمي، قصدي العفو استاذ. يلا روح جيب لي فنجان قهوة. أمرك عمي. أسمع هلاهل وعياط، وعلى هالرنة عيطي براحتك. خالو السيارة مالتك صارت لوز. مشكور وعشت ايدك. العافية. العافية. وين؟ شوفنا خير. هلا بعد دبل النظيف. نعم الله. نعم الله عليك. توكل. ها شلونه؟ عاشت ايدك. توكل. معود، هاي شنو؟ قاعد تضرب طبطاب. معقولة؟ ما شديت الكابريتر اني؟ يقولون هزة أرضية بالفلبين. أخبار الفنانين. شنو مطر؟ ما معقولة، الشمس طالعة مو مال مطر. عجيب. صدق كذب، هاي بين راح تزخها. خلي اروح البيت هواي احسن لي، اخاف انشل وتلاص علي. أنا إن شاء الله أدرس القضية وأخابرك. إن شاء الله أستاذ، أنا متفضل علي وأشكرك جدا، ممنون. أهلا وسهلا. يا أهلا، مية. أستاذ توفيق. أستاذ توفيق، هم زين شفتك. خير. أستاذ توفيق، اجت عليك وحدة. شلون وحدة؟ شنو وحدة؟ وحدة كرسته. شنو كرسته؟ كرستها، اي بمعنى تفك المصلوب وجهها متعافي. مو عيب عليك؟ انت ما تستحي؟ ياباني ايش قلت لك؟ صرت عصبي. شنو هالميانه وياي؟ سوقي. العفو، تشرب شاي؟ لا اريدك ولا اريد شايك الفاهي. فطير. من ام دايه صدق اني فطير وتشوخي. الو هلو هنادي، هلو حبيبتي. ايش بيك؟ شنو؟ لازم سيتي مكشف واستبرد. كم مرة قلت لك انتبهي، ديري بالك عليه. هذا ابني، هذا العزيز والغالي يا حبيبتي. لا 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 لا، انت هم غالي علي. اي بس غلاتك غير شكل، انت الابهه مالتي. يلا عمري، محتاجه شيء؟ طبعا، لان انا ما مخليش محتاجه اي شيء، صح؟ يلا حبي، عندي شغل راح اروح انا، okay؟ ديري بالك عليه. bye bye، مع السلامة. بس ردتهم شلون يتزوجون 4، أنا 2 وما حاملهن. ها ست، ما شفتي أستاذ توفيق المحامي؟ لا ما شفته، ليش هو اجى؟ ايه اجى وتعاركت وياه. انت؟ ورزلته. معقولة؟ ليش مو معقولة؟ قلت له يا أخي عيب تتأخر والناس تنتظرك، يا أخي احترموا الوقت، الوقت يشبه السيف إن لم تقطعه تشكك. وش قال؟ كل شيء ما حكى، وداعت تظل صاموت لاموت، حتى هذا الشاي ماكو ما خليته يشربه ورجعته مثل ما هو. اي هو يحترمني كلش. والله خصتك. كلش يحترمني، بحيث قال لي شوقي. ولك يعني وتعال وياك، تالي ما راح تنزل؟ انت يومية وشالع قلوبنا، ولك باب الحديقة نريد نسدها. وكان يسدها، روح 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 روح، انا سدها. هو بعد ما صار الظهر ما ولك وين اروح؟ شلون اروح وانت معلق كأنك شادي؟ وكنت شادي، انت شادي. وين شادي؟ انا شادي، ابوك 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 شادي. كنا صرنا شواذي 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 شواذي. النوب شلون لسان عليه؟ ولك انت كلبت بهاي الحديقة، امشي انقلع شوف لك غيرها. وك حبي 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 حبي. ولك حبتك حيه بسبع روس، انزل ولك انزل عاد. لا يا حظ الاخبر. محكمة.